السلام عليكم. اهلا بيكم في الفيديو الثاني من فيديوهات سلسلة الحق. انواع دلائل وجود ربنا كتيرة، ولكن اهمها هو دليل الفطرة اللي هنتكلم عليه في الفيديو ده. والفطرة ببساطة هي الطبع السوي اللي ربنا خلق الناس عليه، بما فيه معرفة ربنا، معرفة الخير والشر، الإرادة الحرة، والمبادئ العقلية الأولية. ربنا قال: فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها. وعلشان نعرف أكتر عن الفطرة والمبادئ العقلية الأولية تابعونا لآخر الفيديو. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. احنا الحمد لله مش محتاجين دليل لوجود ربنا اصلا. البني ادم بيتولد بفطرة سليمة عارف بيها ربنا وطرق التعرف عليه كويس، لكن الفطرة دي بتتأثر بموانع زي عوامل تربوية او مجتمعية او نفسية او اليومين دول بسبب انتشار التضليل في كل حتة حوالينا، خاصة على منصات التواصل الاجتماعي. كل ده بيأثر على الانسان وممكن يخليه يبعد عن فطرته السليمة، لكن الانسان بيبقى دايما جواه نازع للسعي والبحث ورا وجود اله خالق للكون مستحق للعبادة. وجود الفيديو ده اصلا على النت وكون ان في ناس بتدور في الموضوع وبتتفرج على الفيديو ده دلوقتي، كل ده اكبر دليل على وجود الفطره جوانا، وبالتالي اكبر دليل على وجود الفاطر وهو الله. بلوتارك المؤرخ اليوناني المشهور عنده مقوله ظريفه بيقول فيها: ممكن نلاقي بلد من غير اسوار او من غير ملوك او من غير ثروات او من غير مدارس ومسارح، لكن ما شفناش ابدا مدينه من غير معابد او صلاه. طبيعه البشر والفطره دايما بتخلي الانسان يدور على الخالق. وفي برضه مثل غربي مشهور بيقول: there are no atheists in foxholes، أو لا يوجد ملحدين في الخنادق. يعني لما البني آدم بيحس بالخطر الحقيقي وإن الموت قريب، الفطرة اللي جواه بتطلع وبيحس بربنا على طول. ربنا قال: وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم. يعني لما كانوا في السفينة وقامت عاصفة، المشرك ساعتها ما لقاش حد يطلب منه النجاة إلا الله. والله ما خلانا نقدم الدليل هنا إلا لحيود بعض الشباب عن الفطرة السليمة وافتتانهم بالمادية الغربية وأقوال بعض الملاحدة من اللي شغالين عليهم ليل ونهار. وإلا زي ما قال المتنبي: وليس يصح في الأفهام شيء إذا احتاج النهار إلى دليل. في سنة 2011 عالم النفس المشهور الدكتور جاستن باريت، أستاذ العلوم التنموية في جامعة أكسفورد في إنجلترا، ومعه الدكتور روجر تريج، ومعاهم 55 باحث من جامعة أكسفورد، عملوا 40 دراسة مختلفة تحليلية وتجريبية ولمدة 3 سنين وفي 20 دولة مختلفة علشان يوزعوا الثقافات في الدراسة. استنتجوا من الدراسة ديت ان الاطفال بيتولدوا مؤمنين بوجود اله. Children are born believers in God. وان البشر ميالين للايمان باله للكون وان في حياة في الاخرة. Humans predisposed to believe in God's and the afterlife. والدكتور بارت كتب الكلام ده في كتابه اتولدوا مؤمنين او born believers. وانا برضو حاطط رابط تحت الفيديو لتفاصيل اكتر عن الدراسة وفيديو للدكتور بارت نفسه وهو بيشرح الاستنتاج. وفي برضو دراسات في علوم الاحياء استنتجت ان الشريط الوراثي الدي ان ايه فيه جين معين مسؤول عن معرفة الاله، سموه جين الاله God's gene. وده برضو اسم لكتاب عالم الجينات المشهور دين هامر: جين الاله كيف الايمان مختوم في جيناتنا. The God's gene, how faith is hardwired into our genes. hardwired يعني مختوم جوه الجينات بتاعتنا. حطيت رابط للكتاب والدراسات ديت اسفل الفيديو. لكن عموما في امثله تانية كتيره للفطره لا يمكن انكارها، وعامله للملاحده اشكالات كبيره جدا وما بيعرفوش يردوا عليها، ولما بيحاولوا يردوا يا اما بيقعوا في اشكاليات اكبر او بيهربوا من الاجابه بطرق مختلفه زي الدخول في سفسطه ملهاش اي لازمه ولا اي منطق. ربنا قال: إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. بينا للإنسان طريق الفلاح، طريق الجنة، فطرناه على كده، وهو بعد كده حر يؤمن أو يكفر. هناخد مثال واحد للفطرة في الفيديو ده، وإن شاء الله نتكلم على أمثلة تانية في فيديوهات جاية. أحد أمثلة الفطرة هو المبادئ العقلية الأولية، ودي مسلمات وبديهيات للعقل لا تخضع للتجربة أو الخبرة، زي مبدأ عدم اجتماع النقيضين أو إن الجزء أقل من الكل أو مبدأ السببية. فمثلا في مبدأ عدم اجتماع النقيضين لا يمكن تكون انت موجود ومش موجود في نفس الوقت، ما ينفعش، ما يخشش الدماغ اصلا الموضوع. يا اما انت موجود يا اما مش موجود. ما ينفعش مثلا اقول دي ايدي وفي نفس الوقت اقول دي مش ايدي، ما يخشش برضو، الدماغ ما تركبش في الدماغ، يا اما دي ايدي يا اما مش ايدي، وهكذا. الغريب ان في بعض الملاحده بينكروا المبدأ ده مع انهم بيستعملوه. فتخيل كده انت قابلت واحد ملحد وبيقول لك: انا لا اؤمن بمبدأ عدم اجتماع النقيضين. ايه اللي هيحصل لو انت رديت عليه قلت له: معنى كده انك بتؤمن بمبدأ عدم اجتماع النقيضين؟ هيقول لك: يا عم انا لا اؤمن.
هتقوله ما ايوه، ما انت كده بتؤمن، وهتقعدوا تلفوا حوالين بعض كده. ليه؟ لان هو دماغه مخه هو بيقول لك انا لا اؤمن، وانت بتقول له النقيض بتاعه اللي هو معنى كده انك بتؤمن. دماغه مش راضيه تقبل النقيضين في نفس الوقت. هو ده بالظبط مبدأ عدم اجتماع النقيضين. وبسبب الاشكاليه اللي بيقعوا فيها ديت، في ملاحده كتير بيعترفوا بوجود المسلمات دي، لكن بيحاولوا يلاقوا لها تفسير تاني غير ان في اله للكون. فبيرجعوا السبب مثلا للتطور، ودي بتدخلهم في اشكاليه تانية خالص، لان الافكار شيء غير مادي وبالتالي لا تخضع لنظريه التطور، بغض النظر بقى عن صحه النظريه دي من عدمها. وعلشان كده في غير كل دول ودول بيهربوا من الاشكاليات دي كلها، وبيقولوا احنا ما نعرفش ازاي المبادئ دي اتكونت، لكن ربنا ملوش دعوه بالكلام ده. حاشا لله طبعا، يعني ده كلامهم. ومثال تاني للمبادئ العقليه الاوليه اللي هو الجزء اقل من الكل. فلو جبت تفاحه مثلا وقسمتها 4/4، عقلك لا يمكن يؤمن ان ربع التفاحه اكبر من التفاحه نفسها، ما ينفعش. المثال الثالث للمبادئ العقليه الاوليه هو مبدأ السببيه، اللي بيقول ان لكل حادث سبب خارجي ادى لحدوثه. فلا يمكن مثلا الفيديو اللي انت بتتفرج عليه دلوقتي يكون اتسجل لوحده كده وطلع على اليوتيوب لوحده، اترفع على اليوتيوب لوحده، يعني ما ينفعش. اكيد في حد سجله وفي حد تاني او نفس الحد ده رفعه على اليوتيوب. حتى وجود المبادئ الاوليه نفسها ده امر بديهي، والملحد اللي يقول ان كل حاجه لازم تخضع للعلم والتجربه لو انكر المبادئ الاوليه فهو كده بينسف العلم اللي بيستند ليه اصلا. فلا يمكن وجود اي تجربه علميه دون وضع مبادئ او فرضيات اوليه للتجربه اصلا. ان لازم العلم يبدا من مبدا اولي اساسي وتاسيسي وبديهي لا يمكن استخلاصه من اي اقتراح او افتراض قبله، والا هنخش في تسلسل لا نهائي اللي بيؤدي لاستحاله اثبات اي نظريه او اي علم من العلوم. طب يعني ايه الكلام ده كله؟ خلينا عشان نوضح ناخد مثال نظريه فيثاغورس المشهوره. نظريه فيثاغورس مبنيه على ان مجموع زوايا المثلث بتساوي 180 درجه، فهو ده المبدا الاولي اللي بتتبني عليه نظريه فيثاغورس. ولو المبدا الاولي ده مش موجود يبقى النظريه اللي هي نظريه فيثاغورس دي لا يمكن اثباتها او استخدامها. هتقعد بقى تثبت في كل الفرضيات الى ما لا نهايه ومش هنخلص. هتقعد في تسلسل ان انت تثبت الاول ان مجموع زوايا المثلث بتساوي 180، ودي هتلاقيها مبنيه على مبدا اولي تاني، وهكذا تقعد كده الى ما لا نهايه ومش هنخلص. طيب بس ليه احنا بنقول كل الكلام ده؟ ايه اهميه المبادئ العقليه الاوليه في موضوعنا؟ ببساطه لان ده بيثير سؤال مهم. ما دام المبادئ دي مش حاجه احنا اكتسبناها بالخبره او بالتجربه، وانها موجوده في العقل من نشأته، يبقى مين اللي حطها؟ اتزرعت في عقلنا ازاي؟ وما دام الكون ده اتخلق يبقى اكيد ليه خالق. ده مبدأ السببيه. دي كلها مبادئ فطريه ومبادئ عقليه اوليه ومسلمات لا يمكن انكارها. وزي ما قلت انكارها بيدخل الملاحده في اشكاليات كبيره هنتكلم عليها ان شاء الله في الفيديو الجاي. في الفيديو الجاي هنتكلم بتفصيل اكبر عن مبدأ السببيه وازاي الموضوع ده بيحاول الملاحده ينكروه علشان ما يعترفوش ان في خالق للكون. يا رب تكون استفدت من الفيديو ده، وافكر مشاهدينا اني حاطط المصادر تحت الفيديو، ولو عندك سؤال او تعليق في موضوع الفيديو ضيفه تحت في التعليقات، مع رجاء الالتزام بأدب الحوار علشان الكل يستفيد. اشكركم على المتابعة، وما تنساش تدعمنا باشتراكك في القناة وعمل لايك للفيديو ونشره علشان تعم الفايدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.